ازيكم، كيفنكم؟ من بيتنا، من مطبخي. انا في العادة ما قاعد احب اسهر في المطبخ بتاعي، لكن الليلة عشان الحدث تاريخي بالنسبة لي، ملاح ويكاب، وانا لي زمن حابة اعمل ملاح ويكاب، فهعمل الليلة ملاح ويكاب من مطبخي من بيتنا، على حسب ما قالت خالته سهير. اول حاجة ده الحليب. شوف شوف، انا حتى حاطه له هناي، حاطه له حله براند، يعني شوف حله ذاتها مدلعه الويكاب جدا. وقالت تاني حليب powder، هو ملعقتين قالت، لكن لا يضير ثلاثة، يعني وين المشكلة؟ أربعة، ما في أي التزام بالمعايير. أيوة، هي قالت كده يغلي شوية. ناس لا مفراكة، الناس اللي بتقول مفراكة ولازم المفراكة، يعني ال whisk هو بدي نفس نتيجة المفراكة، والعالم اتطور، ما ضروري نمشي مع المفراكة بتاعت حبوباتنا يعني. No, it's okay, it's okay. قالت قبل ما يفور شوية يعني نحط له ملح وفلفل، يعني على حسب مقولتها الشهيرة، يعني ملح وفلفل، وهنا شطة حمراء. أيوة كده نحن كويسين ماشيين بالاستقبال، عشان ما تجي واحدة فيكم، عارفاكم لسانكم طويل، تقول لي ال Patience Club عملت بها كسرت بها الويكاب عشان بليته. Now ويكاب، في ناس بيعملوا الويكاب أول، في ناس بيعملوا الويكا أول، لكن السايد في مناطق كتير أنه الويكا أول، الويكا أول. أيوة، تقريبا هو ده القوام، انه يكون هنا. شوفوا هنا انه يكون little liquid. ايوه، هو اخذ ال liquid بتاعه. ايوه، والان مع اللحظة الحاسمة، وده الويكا. ايوه، بيقولوا بتغير اللون للاخضر. Yes، او طاحت طاحت، لكن حندوبها جوا رجال. اللون بتاعه فظيع، لون اخضر رهيب. يلا حنطفي عليه النار اخر 4 دقايق زي ما قالوا. يلا، المفروض نخليه يبرد شوية عشان ناخد عليه السمنة، لكن ما في مشكلة. اهو انا حطيت السمنة وحطلعه من النار عشان ما يغلي بزيادة، وشكرا جزيلا.